السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله بخير. اليوم رجعنا لكم بعد انقطاع شي 3 4 ايام ما كنا عم نصور، وهلا حبينا ننزلكم هذا الفيديو وان شاء الله يعجبكم. إن شاء الله. بس لا تنسوا like ال like والاشتراك مشان ننزلكم فيديوهات اكثر. ان شاء الله. شو؟ subscribe. subscribe. يلا هلا كتبوا بالتعليقات انه افكار كمان يعني. اي كتبوا لنا بالتعليقات، اللي عنده فكرة حلوة يكتبها بالتعليقات مشان نطالع كمان يعني. بنهاية الفيديو تعليقاتكم. ويعجبكم كمان يعني. باذن الله. هلا هي شغله، الشغلة الثانية، اول شغله انتم متحمسين للفيديو يا شباب؟ متحمسين كثير، بس ما يعني كثير كثير متحمسين ألف، بس ما نعرف ايش اليوم الفيديو. انا راح اقول لك اليوم الفيديو انه اسلام هذا الكائن شايفينه رح يخفي نور، رح يخفيك. نعم. لا شلون هيك؟ هلا رح تشوفوا شلون، هلا رح تشوفوا شلون. إيه، شو؟ هلا اسلام رح يخفي محمد نور يعني بإشو يختفي. يختفي، ايوه ما نشوفه. وهذا الفيديو بتوقع ان شاء الله المتابعين رح يحبوه. ايه بس والله انا ما راح احبه لهذا الفيديو لانه اسلام قال بيخفيني. هلا اذا خفاك لا. اسلام انت لا تبكي ها نور، انا بعرفك انت رجال. انت الرجال تقول بس هلا هذا ولد صغير شو بده يخفيني يعني؟ هلا بنشوف، نحن بدنا نجرب. كفك هون اسلام. يلا جاهزين؟ جاهزين. يلا برجع بقول لكم لا تنسوا تحطوا لنا لايكات. like، يلا share. 1 2 3 3. يلا يا اسلام، هلا هي السداجه اللي رح تخفي فيها محمد نور. شلون يعني؟ ان شاء الله هي السداجه. هلا بتشوف. يلا اسلام امسكها هيك. طويل. امسكها هيك، امسكها. تعال نور. ان شاء الله راح يخفيني. يلا يلا. وين اوقف؟ بروح على الارض. انا؟ ايه ايوه هيك. هلا لا اختفي. يلا 1 2 طلع نور. شو؟ هلا انت بس حركة، انت بتدخل لجوا ماشي؟ يلا انا بقى اختفي. يلا ايه يلا 1 2 3 اختفي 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 اختفي. لك لا مو هيك اسلام، ما هيك قلت لك، ما صارت. رجع عيدها. والله عم توجعني يعني، والله عم توجعني. خلص رجع عيدها، رجع عيدها. ايه مرة ثانية. يلا بس لا تمكن. يلا يا دوم. يلا اختفي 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 اختفي. يلا كفو. لا ما صارت. لا دوي لا دوي لا دوي. لك ما عبوي ما عبوي بابا، خفيفة ايش معك؟ إيه بابا لبسني، عم شفت هو عم يلبسني هيك يا عوية، ما بصير هيك. يلا مرة ثانية. رجع عيد، طلع اسلام. لا دوي. اسلام اول شيء لا تضحك على اخوك، يعني لو انت كنت عم ترفسه بس ما بصير. يلا يلا نور. ها رح اساعد اسلام، اسلام ما بحسن يمسك حاله. يلا بروح. ايه تمام. يلا 1 1 يلا هلا نخفي. شوفوا شلون بدنا نخفيكم محمد نور. يلا ها طلعوا. 1 2 1 2 3 اختفي اختفي اختفي. لك هاي. لك اسلام شو منك يا اسلام؟ شو فجعت لي اجري؟ صار لك شو؟ شو؟ ما صار لي شيء. اسلام بابا طلع. اول شغله بدك تضرب لاخوك، اضربه شوي شوي، شوي. بعدين انت كمان تدخل حالك شوي مشان المتابعين يصدقوا انه انت اختفيت. يلا كل فيديو دقيقة واحدة. يلا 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 1. خلص خلص. يلا انا حامسك عنه. يلا تمام. يلا بسرعة. 1 2 شوفوا شوفوا شلون نور بده يختفي. شوفوا يلا ها 1 2 كفو. عم توجعني ها. ما صايرة. شوف شوف عن جد ما عصب عليك ها. لا لا عم يضرب بشكل ما كان. اسلام بابا ايش بك؟ خلص نور وقف زرع بدقني خلص. خلص كل فيديو دقيقة ما تعرف تخلصونا هالفيديو. بس يلا والله بيضرب ميكن هو، يعني عن جد عم بيضرب ميكن، عم بتوجع. يعني شلون بدي اصور هالفيديو شورت وهو عم يضرب ميكن؟ اسلام بابا يلا ها. ايش بك؟ خلص يلا 1 2. لا تقوي. يلا يا متابعين شوفوا شلون رح نخفي نور هلا. إيه، شو؟ تفرجوا. يلا 1 2 3 كفو. 1 كفو. يا الله ايش بكون؟ عم توجعني هالقد. اسلام خلص ضربها مثل العادة بقى نور. ايش بك انت كمان؟ انت عم تطالع حالك لبرا، لا تطالع حالك، ادخل لجوا. يلا. ايه ايه تمام يلا. هلا شوفوا يا متابعين شلون شوفوا شوفوا شلون. يلا يلا نرجع لا تنسوا ال like والاشتراك. يلا يلا 1 2 يلا. شوفوا بح، شوفوا شلون اختفى. طلع زي طلع. اي اي عم توجعني. شوف عن جد عم توجعني ها. انا انا انا. نصيحة. انت مو بدك اعصب منك. انت احسن ما تعصب. بلش اعصب. ها طلع انت مو بدك تعصب. ايه تمام، حكي كثير حلو. انت ساوي السحر، خلينا نفرجينا المتابعين وخلصنا من هالقصة. انت ما عم تدخل جوا. جوا هو يلا يفسني هيك بشكل. يلا شوفوا شوفوا يا متابعين، شوفوا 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 شوفوا. يلا نور اختفي اختفي. يلا اختفي. اي لك لا خلاص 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 ما عاد اصور كلها على بعض. عم بضربني. لك ليش حكيت؟ ليش حكيت؟ لك زبطت. ايه عم بضربني اقسم بالله قوي. لك زبطت زبطت. ما بصير، عم بضربني قوي. اسلام بابا انت خفف اجرك شوي عليه. ماشي؟ تمام. لا تضربوا هيك ها؟ يلا يلا شوفوا يا متابعين، شوفوا يا متابعين شو بدي اختفي. يلا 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 يلا. عم يضربني خلص خلاص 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 كلها. بتعرف انه صارت هي الثانية؟ بس انت عم تخربها؟ ما بدي اسأله لاسلام هو ليش عم يضرب قوي؟ كانت رح تزبط، بس هو لانه عم يضرب قوي خلي يمثل انه هو عشان رح يضربني قوي، ما يضربني قوي عن جد. لا لا لا. انا من بداية الفيديو قلت لك يا نور دخل حالك لجوا، ليش ما تدخل حالك انت لجوا؟ ما عم تفهمني؟ انا عم بدخل حالي لهون، يا وين يا وين اكسر الصوفات بس مشان ادخل راسي لهون. دخول هيك بالاورب، ماشي؟ يعني هيك بالعكس. يلا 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 شوفوا يا متابعين شلون اختفي. لا تنسوا ال like والاشتراك. يلا 1 2، يلا اسلام، 1 2 3. اوي اي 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 عم توجعني. توجعني. معلش معلش خلص نرجع بعيدة. يلا يلا 1، يلا خلاص بقى خلص الفيديو. يلا يلا 1 2، يلا 1 يلا شوفوا يا متابعين 3. يلا اختفي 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 اختفي. انت عم تخربها. والله العظيم انت عم تخربها والله العظيم. خلص خلينا بتصور. بابا شوف بابا شوف شوف رفسني هيك، رفسني هيك، اجري ركبتي هون ضربت بال ايش اسمه بالارض، او هون صارت توجعني كمان، والرفسه القوية كمان راسي كمان طج بالارض. لا يعني خلاص انت خربتها هي كمان مشي حالك. لا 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 هو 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 هيك هو خلص هيك. خلينا بتصوره. طب لحظة لحظة لحظة، ها اسلام بروك بروك شوي، بروك اسلام شوي. شوف يلا ها شوف هو عم يضرب هيك ماكن، تمام؟ بعد ما توجع شو؟ تمام هو عم يضرب ماكن. شو بعد ما توجع؟ انا هيك عم بمثل شوي، بس هو لازم هيك انه يضربني هيك على اساس انه هو هيك عم بمثل انه هيك هيك اخر شيء. بس انت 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 هو ما عم يضربك ضربه قوية، بس انت عم تتحجج. خلص اي ما بدي لا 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 خلص خيو احنا بطلنا نصور. خلص خلص ايه بطلنا نصور عادي. لا انت كله منك. احنا بدنا نصور على الفيديو بس كله منك. بتبهدلني. اسكت اسكت يلا اسكت. خلص لا تقتل. رحت لنا هذا الفيديو بسببك. لا راح يجيب لنا مشاهدات. بروك شوي ارتاح مثل ما بقول لك. اخ شو بروك شوي ارتاح وانت بروك ارتاح. خلص هلا اشرب مي. اي اي عم توجعني والله، عم توجعني من الرفس تبعه. عدناها مليون مرة وهو عم يضربني قوي، يعني عدناها مليون مرة هو عم يضربني قوي كمان، عم توجعني. اسلام انا قلت لك هذا اخوك لا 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 توجعني كمان انا. انت كمان عم توجعها؟ ايه كذاب كذاب. خلص خلص الفيديو ما صار مشي؟ خلص اللي نجرب مرة واحدة اخر مرة. خلص اخر مرة اذا ما صار خلص مشي. اسلام انت تقويها مشي. اقسم بالله اذا هذا الفيديو ما صار من وراء اسلام واسلام عم يضربني قوي ما عاد اصور وراح اعصب كمان. يلا يلا خلص اخر مرة. يلا اخر مرة دخل حالك بابا ما بصير. يلا بصير وانت هو اسلام لا تضرب له المنطقة هاي بقوة، اضربها خفيف. يلا انا امشي يعني. يلا 1. شوفوا يا متابعين، شوفوا شوفوا يلا يا متابعين، يلا 1 2 3 كفو. كفو. لك ليش طالع الصوت؟ يا الله دخيلك. خلص عاد ما بدي. انا ايش قلت؟ قلت لا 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 اسلام نور لك نور هلا عم ينفسني نفسه ماكنه. لك ما عم ينفسني نفسه ماكنه. ما بدي العصبية. اسمع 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 طلع لي بابا. لك استنى استنى لا خلاص روح. لك اسمع اسمع. كني طابت؟ كني طابت؟ اسمع بحكي عن جد. ايه قوم خلينا نكمل الفيديو وخلاص. وش رايك؟ قوم يلا خلصنا. ما عاد بدي. ما عاد بدك؟ فهموا الاسلام، فهموا الاسلام انه ما يضربني. ما بتضرب اخوك ضربه ماكنه، ما بتضرب اخوك ضربه ماكنه. ايه بقول خويف، رجال خويف. كأني انا سمعت هيك وانا كنت عم بتشطح، كأني هيك سمعت صوت هيك وشوشة. كنت عم وشوشت ايه؟ ها انت كنت عم توشوش ولا اسلام؟ انا هيك انا سمعت صوت هيك. كنت عم بقول له اضربه لاخوك بحنيه. يعني لا يضربك ميكن، صح ولا لا اسلام؟ إيه، ما كان بده يضربني ميكن، لكن هو ليش ضربني ميكن؟ ما بعرف انت ليش ليش ضربتني ميكن؟ اسمع، بعد ايش بدك تضربني هيك بحنيه وبرواق؟ اسمع. بعد اخر شيء بدك تضربني يا فاشل. خلص بروبا، عيب عليك. شوف لعنيتك ضربتني ضربه ميكن. لك اسمع. خذ لك هاي. نور. خذ لك هاي، خذ لك هاي. هاتي تدبش. اسكت مو يلا تدبش، اسكت. لك مو تدبش انت كمان. اسكت. دبش نور، خلص بقى عيب عليك. بروك، ايش بعد بروك؟ بروك. لك بروك. ايش بعد؟ شو يعني؟ لك عم تجع، عم تجع، عم تجع. خلص عندك بروك. لا لا نور، نور. اوبا انا هون. لك نور، اسلام بحمايتي عم بقول لك، ايش بك؟ اسلام بحمايتك مو؟ لك هو، لك هو ليش كان عم يضرب؟ يلا ها. انا قلت له، انا قلت له ها اضرب. ها ها. لانه انت ما عم تدخل كلياتك، انا عم لحظة اضربه لحظة يدخل لحظة، لجوا. اقسم بالله فتت كلياتي وكمان. ها ها لحظة لحظة، انا لما صار اضرب. لك شيء بابا؟ صار لك شيء؟ ايه. ايش صار لك؟ اضربني. خذ يلا يلا خذ هاي. لا تضرب شو لا. بس لحظة ها، اذا انا رفزته ضربة ميكنة خيو خيو قال لك، تحمي لاسلامه. قال لك، قال لك، قال لك، اسمع اسمع، قال لك عم بحكي عن جد. طلع فيني، أي. طلع فيني هون. كان أوي. يمشي، كان يمشي حاله، كان يمشي حاله. بروك بروك. لك ما عم بحسن. بروك بروك هلا، بروك شوي. خلص ها عن جد. طلع بروك، بروك شوي. طلع طلع، لا لا لا، طلع فيني هون نور، طلع فيني. إيه. هذا بصراحة، ها هذا الفيديو هو مقلب. متفقين على كلام اسلام. كفك هون، تاني معي. انا قال لها اسلام، اسمع اسمع، انا قال لها اسلام، انا قال لها اسلام، اسمع اسمع شوي. طلع قوم شوي، قوم شوي، قوم شوي. اسلام بعد شوي عنه. نور، انا قال لها اسلام اضربهم هيك، يعني انت الوشوشه اللي سمعتها صح. لا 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 لا. اسمع، طلع فيني، هذا مقلب، سامحني. ها زعلان مني؟ لا خلص خلص سامحتك، سامحنا؟ بس هذا هاي ما راح سامحه. بس هذا هذا انا قلت له، انا قلت له طلع شو محبك، طلع شو محبك. طلع طلع. حبيت المقلب؟ لا اكيد يعني، كل واحد. خلص بدنا ننزله، بدنا ننزله، خلينا نشوف المتابعين. شو؟ خلينا نشوف المتابعين. نحن بنصور فيديو بالعرض، مالك شايفه؟ مو عم اقول لك مقلب، مش عم اقول لك. طلع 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 لك طلع. عيفوا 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 عيفوا، خلص خلص، صالحوا صالحوا. عبالك انا قلت له يلا بوسوا شوارب بعضكم، انتوا اخوه، يلا. تعال تعال هو شوارب تعال تعال بعضكم. تعال هون، تعال تعال يلا. لك تعال تعال، اوعى رشه. انت طبيته ها؟ والله طلع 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 نور. خلص صالحوا، عن جد صالحوا، بوسوا شوارب بعضكم، بوس شوارب اسلام، شوارب اسلام طولة، لا طلع. يلا بوسهم. طيب يلا يلا. خلص يلا عن جد صالحوا، ننهي الفيديو لانه يلا. يلا يلا تاتا، هذا ابو شواربك، هذا ابو خلص شواربك. بوسوا شوارب بعضكم. تعال هون، اعمل هيك. تعال انت خوي. بس لازم نحكي شواربك هلا. تمام تمام. وين هون؟ خلص صالحتوا هلا؟ ايه. خلص صالحتوا؟ يلا ده. صافي يا لبن؟ اسلام النور. يلا كفك هون، كفك انت هون. اسلام فوق فوق، حط حط ايدك انت هون. يلا الثالثة، واحد، اثنين، ثلاثة. احلى متابعين. يلا هلا ايش نقول لهم؟ نقول لهم شو رايكم، حبيتوا هذا المقلب اللي سويناه بنور؟ ونور هلا بعد ما نخلص الكاميرا انا براضيه بطريقتي بحيث انه هو ما يزعل، وبحط لك كريمات. لا لا مش بحط لك كريمات على المنطقة اللي عم توجعك كثير، بحيث انه مشان تطيب وتمشي حط لها مرهم. حط لها مرهم. يلا حطوا يا هلا جماعة انه ما بتعرفوا يعني. يعني ما شفتوا شيء. إيه، هلا مني ومن اسلام ونور شو نقول لهم؟ الكل سلام.